السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوفوا فيه التتمة تاع موديول دغوا كوميرسيال الخاص بالسيمستر 4. في هذا الفيديو ده ان شاء الله غنشوفوا الشابيتر نيميرو 2 اللي هو لو فون دو كوميرس. دونك بداية غنتعرفوا شنو هو لو فون دو كوميرس، شنو هو التعريف ديالو، ومن بعد اشنو هما لي زوبيراسيون اللي ممكن نديرو بهذا لو فون دو كوميرس. دونك شابيتر مهم بزاف، ضروري خاصنا نكونوا ضابطينه وعارفينه مزيان. كل ما عليكم انكم تركزوا معايا ويلا نبداو على بركة الله. بداية نشوفوا شنو هو التعريف تاع ان فون دو كوميرس. دونك لو فون دو كوميرس c'est l'ensemble des éléments corporels et incorporels. دونك الفون كوميرس هو واحد الكلمة شاملة اللي كنجمعوا فيها كاع لي زيليمون كوربوريل اللي هي ملموسة و انكوربوريل غير ملموسة. بحالاش لي زيليمون كوربوريل كما كتشوفوا هنا في الامثله عندنا لا مارشانديز. دونك لا مارشانديز واحد الشيء اللي هو ملموس نقدر نقيسوه، فبالتالي سي ان اليمون كوربوريل. دونك من بعد عندنا ماتيريال اوتياج، نفس الشيء. لا ماتيريال دو ترونسبور كذلك، سواء طوموبيل ولا كاميون الى اخره، دونك ملموس سي ان اليمون كوربوريل. من بعد عندنا لي زيكيبمون اي لي تيران. دونك هادو كاملين سو سون دي زيليمون كوربوريل كنقدروا اننا نلمسوهم. في الجهه الثانيه عندنا دي زيليمون انكوربوريل، بحال لو نون كوميرسيال. فبالتالي لو نون كوميرسيال هو واحد ليليمون اللي ما نقدروش اننا نلمسوه حيت هو فقط اسم. كمثال فاش غنقول لك الكلمه تاع مرسيدس، فبالتالي اون فوا غتجي تجي في بالك بان واحد الشركه تاع السيارات، كذلك كتجي في بالك لا كاليتي، يعني سي اون فواتور دو لوكس الى اخره. دونك لو نون كوميرسيال داخل في لي زيليمون انكوربوريل. زيد على هذا كذلك كاين اللوغو او الشعار ديالهم. مثلا الشعار تاع مرجان ولا باغ اكزومبل ماكدونالد، سو سون دي لوغو اللي هم خاصين بهم. اين فوا كتشوفهم كتعرف اسم الشركه، وكذلك كتعرف لا ريفيرونس اللي كتخلي هذيك الشركه عندك. مثلا سي اون بون كاليتي الى اخره، السيرفيس مزيان الى اخره. دونك هادو كاملين بهاد الاشياء الغير ملموسه. ثالث حاجه عندنا لا كليونتيل، يعني لي كليون فيدال، الزبائن اللي كيتقداو من عند هذاك لو كوميرسون او بيا لا سوسيتي. دونك هادو حتى هما شي حاجه انكوربوريل ما تقدرش انك تلمسها. مثلا فاش غنقول واحد لو كليون فيدال تاع واحد سوسيتي ولا واحد سوسيتي كوميرسيال، نقول لي سي تقدم عند السوسيتي الاخرى، يقول لي لا انا سيم كليون فيدال عند السوسيتي حيتاش من ديما كنتقدى عندهم، ولا حيتاش كاليتي تاع مزيانه الى اخره. دونك لا كليونتي شي حاجه ملموسه ما كتشراش وعندها الثمن ديالها فاش كتبغي انت تبيع. نشوفوا رابع حاجه اللي هي لاشالونداج. دونك اش كنعنيو باشالونداج؟ هو القدره لا كاباسيتي دان كوميرسون داتيري دي نوفو كليون. دونك القدره تاع واحد لو كوميرسون انه يجيب كليان جداد من غير لي كليون فيدال اللي دوينا عليهم في الاول. دونك لاشالونداج هو القدره تاع واحد الكوميرسون اللي مثلا كيحل جديد، سواء جديد ولا قديم، في واحد لوكال جديد، انه ياتيري ولا يجيب زبائن جداد اللي كيتسموا لي كليون دو باساج، يعني تيكون غير دايزين ولا غير دايزين من قدام اللوكال تاع سوسيتي، فاذا بهم خاصنا نرجعوهم حنا دي كليون فيدال ديالنا. دونك هذا هو لاشالونداج، سي ان اليمون انكوربوريل. وفي الاخير عندنا لو دروا او باي. دونك لو دروا او باي نقدروا نبسطوها بواحد ليكزامبل. مثلا تاع واحد الكوميرسون بغى يكري واحد اللوكال، بحيث انه هاد اللوكال هادو ما كانش مستعمل من قبل بتاتا. فبالتالي اون فوا هذاك لو كوميرسون كيكري واحد اللوكال مع هاد البروبريتير ديالو، مع المالك ديالو، اول حاجه فاش كدوز هذيك عام ولا عامين، فبالتالي هذاك اللوكال، هذاك الكوميرسون، هذاك اللوكال ديالو كتزيد القيمه ديالو. مثلا كيكون واحد الكوميرسون كيكري واحد المحل كيدير فيه مثلا الخضر والفواكه، فاذا بهذا المحل مورا عام او عامين كيوليو عنده دي كليون فيدال ولا ان كوميرسيال باغ اكزومبل. دونك كتزاد القيمه تاع هذاك لوكال. اون فوا هذاك لو كوميرسون كيبغي يخرج من هذاك اللوكال مورا عام او عامين، فبالتالي عنده الحق انه يطلب واحد دروا او باي، يعني غيزيد واحد لو مونطون، حينتاش هذاك اللوكال اللي كان كيساوي زيرو زاد ليه القيمه ديالو ولاو عنده دي كليون فيدال. فبالتالي خصوصا الا كان الشخص الثاني اللي بغى يكري هذاك اللوكال بغى يدير لا ميم اكتيفيتي،
غادي يطلب واحد الثمن اللي من حقه حيتاش عطى قيمه لهذاك اللوكال اللي ما كانت عنده حتى قيمه زيرو، ولا عنده دي كليون فيدال، ولا عنده نون كوميرسيال، ولات البلاصه معروفه. دونك هذا الشيء كامل مجموع في الدغوا وباي. دونك هذا هو الفون دو كوميرس، فيه كل ما هو ملموس وهو غير ملموس. دونك بصفه عامه ما كنبقاوش نقولوا عندي مارشانديز، عندي ان نون كوميرسيال، عندي اللوغو، فبالتالي هذا الشيء كامل كنجمعوه في الاسم تاع فون دو كوميرس. كذلك المعلومه الثانيه فقط بغيت ندير نشوفوا اشنو الفرق ما بين فون دو كوميرس اي فون كوميرسيال. دونك ما عرفتش بالضبط واش بالنسبه في الضوء عندهم فرق ما بين فون دو كوميرس و فون كوميرسيال، ولكن بالنسبه لليكونومي راه كاين فرق. دونك لو فون دو كوميرس قلنا هو لونسومبل دي زيليمون كوربوريل اي انكوربوريل، اما لو فون كوميرسيال واحد ليليمون انكوربوريل. دونك الا رجعنا للبلان كونطابل، الا مشينا لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل غنلقاو من بيناتهم 223 ان فون كوميرسيال. دونك فون كوميرسيال هو واحد لا بارتي من الفون دو كوميرس اللي هي بارتي انكوربوريل. يعني كاين فون دو كوميرس اللي هو الكبير اللي فيه الكوربوريل والانكوربوريل، اي لو فون كوميرسيال واحد البارتيه من لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل. دونك هنا غير باش نديرو لا ديفيرونس ما بيناتهم. دابا غادي نمشيو نشوفو اشنا هما لي زوبيراسيون اللي ممكن انني ندير بهذاك الفون دو كوميرس. اول اوبيراسيون اللي هي لا سيسيون ولا لا فونت، يعني انا بغيت نبيع هذاك الفون دو كوميرس ديالي. انا واحد الكوميرسون مثلا لثلاث سنوات او اكثر وانا كندير واحد التجاره، فبالتالي اذا بغيت نخرج من هذاك اللوكال، ولكن عندي واحد الفون دو كوميرس اللي بغيت نبيعو، عندي دي كليون فيدال، عندي دي مارشانديز الى اخره. فبالتالي اول حاجه اللي هي دوا سو باسي افيك ان اكت اكري. ضروري في لوبيراسيون تاع لا فونت خاص تكون واحد لاكت اكري، يعني واحد الوثيقه مكتوبه اللي كتكون عند النوطير غالبا. دونك هذه هي اول حاجه. ثانيا خاص يبوبلي، il doit publier en bulletin officiel ou bien un journal d'annonce légale avec deux insertations. لا بروميير 15 جور اي لا دوزيام 15 جور. من مورا ما كنديروا العقد ما بين انا اللي بغيت نبيع والشاري فعند النوطير. ثاني حاجه انه هذاك لاكت خاصو يتنشر على في الجريده الرسميه ولا شي جورنال اللي هو عنده الحق انه كيتنشروا عليه بحال هاد لي زوبيراسيون. دونك سوا الجريده الرسميه سوا جورنال دانونس ليغال، ولكن كيتنشر جوج المرات. المره الاولى لمده 15 يوم، ان فوا كتسالي كنزيدو المره الثانيه 15 يوم اخر. علاش كنديروا هاد لا بوبليكاسيون في البولتان اوفيسيال؟ الا كاينه دي زوبوزيسيون، يعني الا كاين شي اعتراض، مثلا هذاك الفون دو كوميرس ديالي بغيت ماشي ديالي كامل، باغ اكزومبل انا داخلين في شركه حنا جوج، فبالتالي فاش كنلوحوا البولتان اوفيسيال عندك الحق انك تعترض. وهاد لوبوزيسيون هادي ils sont formulés au secrétariat tribunal، يعني كتمشي للمحكمه كدير اعتراض على هذاك الفون كوميرسيال بالله راه تا هو في الملك ديالي، ولا هذاك الفون كوميرسيال راه كان تسال هذاك لو كوميرسون واحد المونطون تاع الفلوس. فبالتالي عندي الحق انني ندير اعتراض، سافو دير لوبوزيسيون. دونك في الاخير لا بوبليكاسيون او بولتان اوفيسيال هي اوبليغاتوار، دونك ضروريه بور بروتيجي لي كريونسي دو فوندور، يعني باش تحمي الناس اللي كيتسالوا هذاك لو فوندور. فبالتالي يقدر يكون عنده ديك كريدي وما خلصش الناس اللي كيسالوه، فبالتالي عندك الحق انك دير اعتراض باش تبروتيجي لي فوندور. وكذلك لاشوتور سي il y a une diminution du valeur، فبالتالي تقدر تنقص القيمه تاع هذاك الفون دو كوميرس. فبالتالي هنا كنحميو الناس اللي كيتسالوا لو بروبريتير دو فون دو كوميرس، وكذلك لاشوتور حيتاش القيمه ديالو ممكن انها تنقص. اوكي، دونك هذه هي لوبيراسيون الاولى. نشوفوا لوبيراسيون الثانيه اللي هي لي زابور اون سوسيتي بار فون دو كوميرس. دونك شفنا في الموديل تاع الكونطابيليتي دو سوسيتي بالنسبه لي زابور كاينين دي زابور اون نيميرير، صافو دير كندخل انا شريك بالفلوس. كاينين دي زابور اون ناتور، يعني كندخل بشي ايموبيليزاسيون ديالي، باغ اكزومبل انتيغال ماتيريال دو ترونسبور الى اخره. وكاين كذلك انني كندخل بالمعرفه ديالي، مثلا عندي واحد ليكسبيريونس في الكرياسيون تاع دي زونتربريز ولا في واحد لاكتيفيتي. وكاين النوع الرابع اللي هو لي زابور اون سوسيتي بار فون دو كوميرس، يعني كندخل شريك بالفون دو كوميرس ديالي. باغ اكزومبل
كتكون أنا عندي واحد لا سوسيتي مثلا مخبزة الأطلس، فبالتالي أنا درت فايت. من بعد كنشوف هو كاين واحد الناس اللي بغا يديروا واحد لا سوسيتي مخبزة كذلك، ولكن خاصهم لي زابور بغاو لي يدخلوا معاهم شركة، فبالتالي أنا كندخل شريك مع هادوك الناس بالفون كوميرسيال ديالي. مثلا أول حاجة أنني عندي ماتيريال دو ترونسبور، مثلا عندي لي ماتيريال تاع لا كرياسيون تاع الخبز الى اخره، وكذلك عندي واحد نون كوميرسيال باغ اكزومبل المخبزه تاع الاطلس راها معروفه انها عندها كاليتي مزيانه الى اخره، فبالتالي انا كندخل شريك بالفون دو كوميرس ديالي. اول حاجه كتكون واحد ليفالواسيون ولا استيماسيون دو فالور باغ بري. دونك يمشي واحد الشخص اللي هو كيكون تيعلنو المحامي او لا قاضي اللي كيمشي هو كيستيمي لا فالور تاع هادوك لي زيموبيليزاسيون ولا هذاك الفون دو كوميرس اون جينيرال، ولكن هذاك لو بري ديالو ايسي اون اكسيون او بار سوسيال. دونك ما كتاخذهمش فلوس ولكن كنعطيهم ليك بار اكسيون ولا بار سوسيال على حساب لا سوسيتي. دونك هذه هي لوبيراسيون الاولى. ثانيا ضروري خاصنا نشروا هذاك العقد في البولتان اوفيسيال الا كان شي اعتراض. دونك من بعد الا كان دي زوبوزيسيون كيتحطوا ان سكرتاريا غريف في لي دو انسيرسيون 15 جور. وفي الاخير لو ترانسفير دو فالور دو فون دو كوميرس كونتر دي بار سوسيال او دي زاكسيون. فاش كنستيميو فاش ما كنلوحو في البيلتون اوفيسيال فاش ما كيكون حتى شي اعتراض عندنا الحق اننا نحولوا هذيك القيمه تاع الفون كوميرس ديالك لدي زاكسيون او بيان دي بار سوسيال. دونك هذه هي لوبيراسيون الثانيه. نمشيو نشوفوا لوبيراسيون الثالثه اللي هو لو نوتيسمون دو فون دو كوميرس. دونك بكل بساطه اشنا هو لو نوتيسمون؟ فاش واحد الكوميرسو كيحتاج الفلوس فبالتالي كيرهن هذاك الفون دو كوميرس ديالو على اساس انه هو الغارونتي. دونك هنا الرهن تيكون بالفون دو كوميرس ديال لو كوميرسون. دونك اولا لو كوميرسون اي لو بروبريتير دو فون دو كوميرس، دونك هو تيكون المالك، التاجر هو اللي كيكون المالك تاع هذاك الفون دو كوميرس. من بعد سي لو كوميرسون بوزوان دو لا ليكيديتي، يعني لو كوميرسون محتاج الفلوس، دونك il doit contacter la banque ou bien le fournisseur كيتواصل مع لا بنك اللي بغى يشد من عندها الفلوس ولا الفورنيسور auprès laquelle va emprunter l'argent اللي من عندهم غادي يتسلف الفلوس. دونك et le garantie ici c'est le fonds de commerce. ضروري في اي اوبيراسيون تاع الكريدي خاصك تحط دي غارونتي، وفي هذه الحاله هذه الفون دو كوميرس كيكون هو الغارونتي ديالك. Donc, le commerçant doit accorder un nantissement de fonds de commerce aux banques. Par exemple, il بغيت الفلوس من عند لا بنك خاصو يعطيها واحد لونتيسمون وثيقه اللي كتبين فيها انه هذاك الفون دو كوميرس راه دابا في الملكيه تاع لا بنك وماشي ديالي. دونك ici le commerçant exploite son fonds de commerce. هنا في هذه الحاله هذه في لو نوتيسمون لو كوميرسون راه بحال باع الفون كوميرس ما بقاش ديالو، il ne peut pas le céder، ما عندوش الحق انه يبيعو لحد الان. seulement si la banque est payée، الا في حاله الا كانت لا بنك اي باي يعني رجعت فلوسها ديالها اليف سامان يعني رفعت ايديها على هذاك الفون كوميرس ولا ديال الكوميرسون، الا هذا الشيء الشرط اللي هو الا البنكه رجعت فلوسها. سينون الا لو كوميرسون ما قدش انه يرجع الفلوس لا بنك il peut vendre ce fonds de commerce، عندها الحق انها تبيع هذاك الفون دو كوميرس بدون اي اعتراض. دونك وفي الاخير الى لوغسكو لا بنك اي باي الى لو كوميرسون رجع الفلوس لا بنك ديالو elle donne une main levée inscrit، كتعطي واحد الوثيقه اللي هي بحال كترفع ايديها main levée على هذاك الفون دو كوميرس inscrit au tribunal. دونك اللي كيتقيد اللي كتكون واحد الانسكريبسيون مكتوبه في المحكمه. دونك من بعد maintenant le fonds de commerce devient libre. دابا لو فون دو كوميرس تاع الكوميرسون تولي ليبر وعنده الحق انه يتصرف فيه كيف ما بغى. دونك في النوتيسمون اون جينيرال اون ايسي دو غارانتير اون كريونس ا ترافير لو نوتيسمون دو فون دو كوميرس. دونك كنحاولوا اننا نرهنوا هذاك الفون دو كوميرس باش نشدوا واحد الكريدي. بعجاله هذا هو اش كنعنيو بنوتيسمون. ونمشيو نشوفوا لوبيراسيون الاخيره اللي هي لا جيرونس ليبر. بكل بساطه لو كوميرسون غيست لو بروبريتير دو فون دو كوميرس. ديما الا ما كان حتى شي اوبيراسيون راه التاجر هو المالك تاع هذاك الفون دو كوميرس، ولكن
Si le commerce ne peut pas gérer le fonds commercial إلا ما قدرش أنه يسير هذاك الفون دو كوميرس ديالو هنا il le donne à un gérant libre avec contrat. دونك هنا الكوميرسون إلا ما قدرش أنه يسير هذاك الفون كوميرسيال ديالو كيعطيه لواحد لو جيرون ليبر أنه يتحكم فيه بحيث أنه كتكون واحد الكونطرا بيناتهم. من بعد le gérant libre ne peut pas céder ce fonds de commerce, c'est seulement un gérant et pas plus. Donc هنا le gérant ما عندوش الحق أنه يبيعه، هو جيرون فقط غير كيتكلف به وما عندوش الحق أنه يبيعه. وفي الأخير cette opération doit respecter les formalités légales، يعني خاصها تحترم القواعد القانونية اللي هي ضروري خاص أنها تلاح في البلتان اوفيسيال، وكذلك خاصنا نشوفوا واش كاين شي اعتراضات، ومن بعد إلا ما كان حتى شي حاجة عنده الحق أنه تكون عنده لا جيرونس ليبر، يعني تعطي الملكية لهذاك لو جيرون اللي غادي يتكلف ليه بالفون كوميرسيال ديالو. دونك بعجالة هذا كان كل ما يخص هذا الفيديو هذا بالنسبه للفون دو كوميرس. نتمنى انني نكون وضحت لكم شويه المفاهيم وشرحت لكم. دونك دمتم في رعاية الله، الى اللقاء.